ناس راهي تموت تنحرق يا صاحبي، وتبون راهي يقطع في الحلوة ديال كاس العالم مع بيدرو سانشيز. انا غير باش ما يفوتنيش واحد الفيديو هذا راه ستار رواد. الإمارات مشروع الأنبوب النيجيري المغربي. إذا مولت الإمارات مشروع الأنبوب النيجيري المغربي، فأنا أعتقد أن العلاقات الإماراتية الجزائرية ستقطع رسميا. هذا الراس هذا قال لك الا مشات الامارات مولت الانبوب الغاز النيجيري المغربي، العلاقات الجزائرية الاماراتية ستنتهي. وانت واش علاقتك بالامارات normalement؟ يعني ما نوع العلاقات normal؟ علاقات استراتيجيه؟ انت هو اللي كتصدر لهم الرقاقات، انت هو اللي مكلف لهم بالذكاء الاصطناعي. ما عندهمش غاز، ما عندهمش بترول. انتو شنو هي ستنتهي؟ وراهي منتهية منذ زمان normal. هذاك الشيء علاش خرجتوا دابا والابواق ديالكم بداو عليهم والايادي الخارجيه. على ما تستعرفوش، على ما تستعرفش وتقول بان الدولة الجزائرية راهي عاجزه، راهي تتفرج في الناس راهي تنحرق. على بالك الناس راهي تموت، راهي تموت تموت، الناس راهي تموت تنحرق يا صاحبي، وتبون راهي يقطع في الحلوة ديال كاس العالم مع بيدرو سانشيز، والناس راهي تموت. عيب عيب عيب، وقمة العيب، قمة العيب. هذا هو الفيديو اللي على جالو تشد هذا جليل من حمام الواد. يا تبون، الشعب تاعك انحرق في حمام الواد، رئيس البلدية ما حوس عليهم، الشيخ دايرة ما حوس عليهم، الديار انحرقوا. صور وجو، صور صور وجو، الدنيا كاع محروقة هنايا، البلاد كاع محروقه. وراك رئيس البلدية تاعي؟ وراك محافظ الغابات؟ وراهم حقوق الانسان؟ الشعب هذا يموت ولا كيفاه؟ على تكذبوا وانتم الصحافة الزيكو الزوبي، على ما جيتوش تصوروا، على ما جيتوش تصوروا كيف راهي محروقة البلاد هكذا. دوك الصعيدي رانا في حمام الواد، قرعه هنا ما جابوها لهمش. الصحافه، على ما جيتوش تشوفوا المعاناة تاع الشعب؟ اخزر climatiseur. خوتي، النار شاعله هنايا، واد قريش، واد قريش، 18 سيدي بومدين، نار شاعله. حماية مدنية ما حبوش يرفدوا الناس اللي يعيطوا لهم. واحد صرا dégât هنايا، غير يدبروا راسهم. راني نحط هاد story باش تشوفوا حماية مدنية باش يجوا خوتي. ديور رابط اصاحبي، ديور كالثه العافيه. واش تشد هذه؟ يقول سيدنا علي رضا صعب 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 جدا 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 جدا. هادو احد البلديات، ولاية ولاد جلال، راهي كتبوا اوراقي وعلقوها في البلاصة ديال منين يوصلوا الماء، هذاك ال compteur، كتبوا الماء حق وليس امتياز، اطلبوا الماء. هو هذا جليل 09 اللي تكلم على حمام الواد، apparemment ما سيد ما قال والو، قال يا تبون جماعتك هادو اللي راهم خدامين هنا ما همش قايمين بالمهام تاعهم. وشنو هو التهمة اللي داروا ليه؟ التحريض على تأجيج الأوضاع وخروج يعني الناس للتظاهر وشي حاجة كيما هكا، فهمت؟ دابا الجزائر ما بقاتش الهم ديالها تولي هي الأولى اقتصاديا وال PIB وصل 400 ألف، 400 مليار ولا وشنو الهدف ديال الجزائر حاليا؟ هيا يعطونا الهدف شنو؟ يلاه اللي كتبوا نعرفوا راه كاين. شنو الهدف ديال الجزائر حاليا؟ قالها تبون كاع، قالها في آخر خطاب ديالو. نعم. ووصول الجزائر سالمة إلى 2027. شحال رانا دابا؟ واحد راه يقول لي طلعني راني نتحداك. هيا يا سيدي نطلعوك يا سيدي تحدانا، حنا وين راه ال problème؟ نموتوا على تحدي حنا. السلام عليكم. وعليك السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله يكون نقاش مثمر ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. وين راك تكون في الجزائر؟ اولا الفيديوهات اللي قلت لك فيهم تلصق في القديم مع الجديد. كل شيء هذاك شيء قديم، ما عنده حتى علاقه. ما لا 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 لا، فيديوهات قدام وتعاود تلصقتهم وكانهم جدد. شوف الطريقة هذه دريس بالك تمر على الشعب تاعكم، احنا ما تمرش علينا كجزائريين. بلاتي يا بلاتي، القديم كيما جديد انا ما دخلني فيه، انا قديم ولا جديد ما يهمنيش. est-ce que الحرائق في العام هذا في الجزائر راهي لم تشهد لها مثيلا عبر التاريخ، صح ولا لا؟ لا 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 والله ما صار كيما المرة اللي صارت قبل. يعني اللي هذا صارت قبل. يعني هذا العام ما كاش حرائق كيما العام اللي فات. نعم، راه كاين تحكم في هذه الحرائق بنسبة ما نقولوش 100%، لان كندا اللي تصنع كنادير مازال ما طفتش النار تاعها. كندا. اسبانيا مازال ما طفتش النار تاعها، فرنسا مازال ما طفتش. دقيقه، وانت عندك يشعل النار في تارودانت، تقدر تهضر وتتكلم؟ دقيقة دقيقة دقيقه، تارودانت طفاوها اول البارح عندنا. لا، يشعل ذروة كل حوز، تقدر تتكلم عليه؟ فاوة. نتحداك، ويطفوا فيها بالباله. يا بلاتي، يا ما تزقيش يا صاحبي. بلا بزقيه. واش تقدر تتكلم عليها؟ لازمنا نديو نجيبو في الهضره، ما نقعدوش نزقيو. واش بغا يطيح لينا live؟ لا، احنا شعب من حقنا نتكلم على النار، انتم هذوك الشعب مش من حقكم. بالعقل يا الرباني، بالعقل يو بالعقل. لا انت زربانه، عندنا ساعتين، عندنا 3 سوايع، ما عندنا ما يدار احنا. لا ايه، تكلمت على تارودانت ما يطفوا فيها بالباله وخسرتهم النار لحد الان. يا مشكلة. مشكله. يا احبس احبس احبس، ممكن تحبسها؟ صحيح، احبس دقيقه. اعطيني فتحت live باللي على تارودانت شعلت فيها النار. دقيقه، احبس احبس يا ودي، انا غير باش نمشي غير نجيب. نعم، ورينا تارودانت والباله وكاع شلناها، العالم كاع شافها. العالم كاع شاف بان تارودانت يطفوا بالباله. بالباله، الشعب يطفيه بالباله. ومازال العافية شاعله لدابا. وما زالت لحد الان شعله وما زالت محاصرة مناطق فم. ايا ورينا وما كاينش اللي الدليل. يتكلم عليها parce que انتم تبغوا تغطوا وتهربوا الامام بالجزائر. دابا انت قلتي لينا بان العافية راه مازال شاعله، هيا ورينا دليل. انا نعطيك انا امور نعطيهم لك اكثر من نار. قنيطره عندك جا مستثمر دالهم اراضي وضربهم بالقرطاس، تقدر تفتح عليها live؟ دابا علاش تقعد دي لينا ضربنا بالقرطاس وواحد مات في الطاليان؟ نعم، ضربوهم بالقرطاس لاجل مستثمر دالهم اراضي، تقدر تفتح عليها live؟ نقدر نفتح على اي حاجه، نفتح عليها live. نتكلم انا. على الدرك الملكي اللي استعمل ايه. في حق اراضي وجا يهودي دالهم الاراضي أي. جا دا يهودي دا الاراضي، يا سيدي مزيانه، سيدي نوافقك الراي. تا واش شوية لاباس؟ لا تا جاي طالع جاي يتقيا هنايا ونتبعوك حنايا من هذا الموضوع هذا. تارودانت يطفوا بالباله، يهودي دا ارض في قنيطره، الملك ما عرفت شنو طرا ليه، المنتخب الوطني راه باقي حاصل في امريكان. انت شوية مريض؟ لا انا نضل تابعك انا من اللور. واش انت شوية لاباس؟ يعني هاد الشيطان اصاحبي. الا راك باغي تناقش وعندك الدليل اعطينا الدليل. البارح هنا شفنا بان السلطات الولائيه وشفنا يعني الخروج ديال الحماية المدنية والامور كاملة، راهم الحمد لله حتى في سيدي قاسم او لا في جيت العرائش على ما اظن، البلاصة اللي كان فيها الحريق الاخير تمت السيطرة عليه بالكامل والحمد لله، ما عندناش لا غالب. mais انت normalement jusqu'à présent راهي كارثه. انت même pas ما عندك لا طيارات، OK، ما تكومباريش روحك بالمغرب. ها في هذا ال côté هذا on compare pas l'incomparable. ما عندك ما تكومباري مزيان. ما عندك طيارات، ما عندك ماء، ما عندك ضوء، وين راك رايح؟ وين راك رايح؟ normalement انت ما عندك والو، ما عندك والو.